اليوم سنقوم بتصميم غطاء قنية الكوكاكولا وإضافة لوجو عليها. خلوكن معنا وتابعوا كيف. معكن أنا المهندسة نجلة. نفتح سكتش من المستوي توب بلين ونرسم دائرة بقطر 30 ملم. نرسم قوس على محيط الدائرة. نحدد نقطتي القوس ونختار horizontal. نسمارت دايمنشن نحدد قطر القوس 3 ملم ونحدد البعد بين طرفي القوس 4.71 ملم. circular pattern نحدد النقطة للدوران حولها. نحدد القوس ونحدد عدد المصفوفات 20 مصفوفة. من display relation نختار fully defined sketch. أصبح الشكل مقيد بشكل كامل. من feature نختار extruded path بمقدار 0.1 ملم. نحدد السطح العلوي. من reference geometry نختار plane. نحدد البعد 4 ملم. نفتح سكتش ونرسم دائرة بقطر 26.5 ملم. نفتح سكتش من السطح العلوي للشكل ونختار Convert Entities. من Lofted Path نختار السطح العلوي ونختار الدائرة. نحدد السطح العلوي. من Reference Geometry نختار Plane ونحدد البعد 3 ملم. نفتح سكتش ونرسم دائرة بقطر 25 ملم. نختار Lofted Path ونحدد الدائرة ونحدد السطح العلوي. نختار فليت للحافة العلوية بمقدار 2.5 ملم. نفتح سكتش في السطح السفلي ونرسم دائرة بقطر 35 ملم. من فيتشر نختار Extruded Cut بمقدار 0.1 ملم لإزالة الشكل الذي رسمناه في البداية. نختار شيل بمقدار 0.5 ملم ونحدد السطح السفلي. من Display Manager نختار Add Decals ونختار Browse. نقوم باختيار اللوجو. من مابينج نقوم باختيار اتجاه الدوران بمقدار 180 درجة ونقوم باختيار الحجم بمقدار 24 ملم. نعود للإماج ونقوم باختيار Selective Color Mask ونقوم بسحب اللون. أصبح لون اللوجو ولون الغطاء موحد. سنقوم الآن بتصحيح حواف الكتابة. من برنامج الرسام سنقوم باختيار الصورة وسنختار حفظ باسم وسنقوم بتحديد النوع بصورة نقطية أحادية اللون. نفتح ملف اللوجو ونختار Image Mask File. نختار Browse. نقوم باختيار الصورة النقطية الأحادية اللون. أصبح اللوجو جاهز وبشكل منسق، وأصبح الغطاء جاهز بشكل كامل.
بتمنى تكونوا استفدتوا. ناطرة تعليقاتكم وأجوبتكم واستفساراتكم. لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وخلوكن معنا ليوصلكم كل جديد.